والناس الآن إلا من وفقه الله تهاونوا بأمر الغيبة ويظنون أن الأمر سهل. وعائشة في الحديث الصحيح عندما قالت للنبي صلى الله عليه وسلم حسبك أو يكفيك من صفية أنها مجرد يعني قصيرة، ماذا أجاب النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال لقد قلت كلمة لو مزجت بماء البحر لمزجت. يعني لو خالطت ماء البحر لأفسدت ماء البحر المالح من شدة هذه الكلمة ومن عظم هذه الكلمة. طيب كم كلمة قلنا وكم قصص قلناها في المسلمين وفي مساجدنا، وبعض الناس وهو معتكف يغتاب المسلم. فحذاري حذاري. وأول من يغتاب العلماء والولاة. سهل عند بعض الناس أن يأخذ أعراض العلماء والولاة، يتورع أن لا يغتاب أحد، ولكن إذا جاء عند عالم أو شيخ فسهل، عند حاكم فسهل أن يأخذ عرضه. طيب أليسوا مسلمين؟ أليست دماءهم حرام وأموالهم وأعراضهم كما قال النبي صلى الله عليه وسلم؟ فما الذي أباح لك أعراض؟